ولكم يلا تشيح الخالة بوديان من بدي ساعدكم على المايك. يا بعد روح قصة يتشتفي على زبي ماشي ونايت نسوان اغسلني بكلاشي. ولك جريني نساء اخوت القحبة اللي عندهم اضرب الزبة على السريع. اخو القحبة حمود بن الشرقية زاد اخو الفاطسة اخو القحبة الكافر سبع المراجل. ولك تعال ولك حمود بن الشرقية إلينيك اختك فطوم ولد عمران إلينيك اختك قفران إلي دحشبتي الزهر رقفاني واني يسموني الفجعاني ويرب كس اختك حمران وعكس امك حمران إليك كس اختك بسكارة حمراء إلينيك اختك الشوراء إلينيك اختك حمقالة تحسب كس اختك اخت البقاء إلينيك اختك هاني وجفارة ولا تحسب كس اختك الحفرة تاني اختك الفارة لميك اختك بالحارة اللي تحسب كس السكارة. اختك اخ القحبة ولك كفيلك الله محمد الله لني تمك بزبي زبادة يقول الجساس اركس اختك فوت قدام الناس. ها لميك اختك بزبي بزب عبير لميك اختك على الحصير لميك اختك ودي اسب كسي زبي زب عبير ابن القحبة. لميك اختك بزبي زب جساس لميك اختك قدام الكاس لميك اختك ودي اسب كسي الكاس انا لغبوني عمك جساس ولك ابن القحبة ابن الحيوانة. لاني شختك كان السحاب لاني شختك وسيب كس اكتئاب لاني تشمك من ورا الباب لاني تشمك وسيب كس عذاب لا تحسب كس امك زب زب كتاب لاني شختك يا ابن القحبة يا قواد والله لاني تعرض عرضك قواد لاني اختك وتحسب كس الزب حسن وحسين اغني لاني شختك على الحياطين لاني شختك وتدفع بكس البنزين ابن القحبة.